امير، هسه انت متعجبين؟ الفايزين 7 لابس dress برشلوني. مو جديدة علينا السبعة، ذاك يوم طقيناكم ب5 5 يمه 5. بعدته شو وياي؟ ايش فيك؟ شكو؟ تعال تعال تعال، ايش فيه وياك؟ حلاوي، لين قلت ذاك يوم غلبنا الريال 5 كم مو دفعني. يعني هاي على مود الطوبه عمو، واذا فازوا واذا خسروا غير تخلون بيناتكم روح رياضيه، الدفاع على مود الطوبه. بعد لا تمشي وياه انت، النبع حلاوه ولا ارتاح لك. روح لابوك قل له علاوه دفعنا. ما ترتاح لي بيوم حلاوه الا روح اقول لي يا ابويا. حتى اليوم نزيد بيها للمعارض. ها ابويا، خير، شو تصيح؟ حلاوه بيك واجباني، قال لا تعال ولا تعال ابوك. هلا بيكم، هلا رداد. على اقول لك بعد اخوك، تعال هلا رداد. اقول لك يا ابويا، حبيب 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 حبيب، ارجع بس ترجع الطوب وانا اروح. هلا انا اعرف شلون ارد هذا. ارجع ارجع الطوب، صديق كذي بعلاوي بيكو، علاوي علاوي بيكو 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 بيكو. شكو، ايش بيك تصيح؟ ما تقول لي ايش بيك؟ ما ترتاح المه.